السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عبد الله خميس من تكنو اب. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن موضوع مقارنة بين وضعي الهايبرنيت وسليب او الثبات مقابل النوم. مقدمة. للحفاظ على استهلاك الطاقة عندما لا نستخدم الجهاز الحاسب الآلي، عموما احنا بنتجه لثلاث اختيارات. اول حاجة وضع غلق التام للجهاز. تاني اختيار اللي هو وضع الثبات او الهايبرنيت. تالت اختيار وضع النوم او سليب. والحالة اللي بتكون فيها الملفات مفتوحة والابليكيشن شغالة ومحفوظة بتكون في وضعي السليب والهايبرنيت او النوم والثبات لما بنكون نستخدم الوضعين دول. اما عملية الاستئناف او البوتنج اب بتكون اسرع منها في وضع السليب عن وضع الهايبرنيت، لان محتويات الذاكرة العشوائية او الرامات محفوظة في وضع السليب. لكن بالنسبة لوضع الهايبرنيت هنلاقيه بيستخدم قدر اقل من الطاقة، لانه هو بيحفظ حالة الملفات والتطبيقات على الذاكرة الصلبة. وبنلاقي وضع الثبات الهايبرنيشن قريب جدا من وضع الغلق التام للجهاز، لكن بدون الجزء الخاص بالشت داون الكامل للجهاز، وبعد كده الباور اون للجهاز وغلق الكامل للملفات والتطبيقات. هنبتدي جدول المقارنة. اول حاجة البروسيسنج فانكشن او العمليات التي يتم معالجتها. بالنسبة لوضع الهايبرنيت هنلاقي يتم غلق العمليات دي وتحفظ في ذاكرة القرص الصلب. اما بالنسبة لوضع النوم او السليب بنلاقيها وقفت او تم ايقافها وحفظت في الذاكرة العشوائية او الرامات. بالنسبة لاستهلاك الطاقة او الباور يوسج بنلاقيه في الهايبرنيت تقريبا مفيش استهلاك خالص للطاقة، زيرو باور. اما بالنسبة لوضع النوم بنلاقي استهلاك قدر قليل من الطاقة او لو باور كونسامشن. النقطة اللي بعد كده عملية الاستئناف او ريسامشن بنلاقيها في الهايبرنيت بطيئة. اما بالنسبة للسليب هنلاقيها في الحال او انستانتينيوس في وقتها لحظيا. النقطة اللي بعد كده when to use او متى يتم الاستخدام، يعني انت هتستخدم كل وضع امتى. لما في وضع الهايبرنيت او الثبات لما يكون السيستم هيكون خامل لفترة طويلة او ايدل. لما يكون السيستم ايدل او خامل لفترة طويلة هنستخدم وضع الهايبرنيت، وده بيبقى قريب من وضع الشات داون، لكن زي ما قلنا بدون عملية غلق التطبيقات او الملفات وعملية الشات داون والباور اون تاني للجهاز. اما بالنسبة لوضع السليب لما يكون السيستم هيكون خامل او ايدل لفترة قليلة من الزمن. النقطة اللي بعد كده أنظمة التشغيل التي تدعم أو ال OS supported. هنلاقي في وضع الهايبرنيت كل أنظمة التشغيل تدعم وضع الثبات، وكذلك بالنسبة لوضع السليب أو النوم هنلاقي كل أنظمة التشغيل بتدعم وضع السليب، من ضمنها الويندوز والماك OS X واللينكس. النقطة الأخيرة وضع الثبات والنوم معروفين أيضا ب في اللينكس معروف بكلمة او اسم suspended to disk او معلق في القرص الصلب. بالنسبة للماك اسمه safe sleep او النوم الامن، او عموما بالحالة رقم 4 او الاس 4. اما بالنسبة لوضع السليب هنلاقيه وضع الاستعداد الستاند باي في النسخ القديمة او الاصدارات القديمة من الويندوز، او suspended to RAM او معلق في الرام بالنسبة لللينكس، او عموما بالحالة رقم 3 او الاس 3. هنتكلم عن المميزات والعيوب او البروز اند كونز لكل من الهايبرنيت والسليب. اول حاجة مخاطرة فقدان البيانات او الريسك اوف داتا لوس. هنلاقيها المخاطرة دي عالية جدا في وضع السليب، لان الداتا محفوظة في الذاكرة العشوائية، والذاكرة العشوائية بيقولوا عليها فولاتايل ميموري او ذاكرة متقلبة. وعلى العكس من وضع السليب الهايبرنيت او وضع الثبات بنلاقيه امن في الحته دي، لانه بيحفظ العمليات او الوظائف في الذاكره ذاكره القرص الصلب، فبنلاقي المخاطره فقدان البيانات هتكون اعلى في وضع السليب.
في حالة ان الطاقة خلصت او البطارية خلصت يعني. النقطة التانية وقت الاستئناف هنلاقيها او التايم تو ريزيوم هنلاقيها كبيرة في الهايبرنيت، اما في وضع السليب بنلاقيها في وقتها لحظيا، لان زي ما قلنا الداتا تبقى محفوظة في الرماد. اما في وضع الهايبرنيت فهي تبقى محفوظة في القرص الصلب، وعملية اللي انت تعمل ريد باك للداتا دي من القرص الصلب للذاكرة العشوائية بياخد وقت اطول. اما استهلاك الطاقة الباور كونسامشن بنلاقيه في وضع الهايبرنيت تقريبا مفيش طاقة خالص بيتم استهلاكها، اما في وضع السليب بنلاقيه طاقة قليلة. الطاقة القليلة دي حتى لو هي قليلة بس في استمرار لاستهلاك الطاقة دوت في عملية الاستهلاك الطاقة. وبكده وصلنا لنهاية الموضوع اليوم. نشكركم لحسن استماعكم، نتمنى ان تعجبكم الحلقة وتعملوا لها شير ولايك، ومتنسوش تعملوا سبسكرايب للشانل، ونلقاكم على خير في المرة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.